Les points أخرى هي اللي عندها علاقة. تحية الجزائر. الوجب الانتخابي c'est normal، وال président اللي يسجل البارح حنا نفوتنا عليه. انا جيت ادي الواجب تاعي كيف المواطن الجزائري، وان شاء الله باذن الله ان شاء الله الرئيس اللي يجي يكون قدوة ان شاء الله، ويكون حاجة مليحة ويقدم الجزائر للامام ان شاء الله. راني درت الواجب نتاعي وتحية الجزائر، هذا ما نقول لك، وان شاء الله تكونوا دائما بخير والجزائر تكون بخير.